حلا الكاكاو البارد بالبسكوت البني من أطيب الحلويات اللي راح يطلبوها الكبار قبل الصغار. يلا نشوف الطريقة. بنخلط مي دافية مع معلقة نسكافيه وبنغط فيها البسكوت، وبتكون هاي الطبقة الأولى. الطبقة الثانية رح نحتاج مي، حليب بودرة، بيضة مع معلقتين طحين أو معلقتين كستر، جبن كريمي، فانيلا وسكر. بنخلط كل المكونات مع بعض على البارد، بعدين بنحطها على النار لحتى تغلى مع التحريك المستمر، وهاي قوامها بعد ما انتهت. بنفردها فوق الطبقة الأولى، بعدين بنرجع بنجيب بسكوت وبنغطه بالنسكافيه وبنفرده. الطبقة الثالثة بنحتاج معلقتين نوتيلا، معلقتين كاكاو، معلقتين سكر، علبتين قشطة، وممكن تحطوا جبن كريمي. بنخلطهم كلهم مع بعض. إذا كان الخليط جامد بنضيف ممكن شوية حليب أو fresh cream إذا كان موجود عندكم. وبنرفدها فوق طبقة البسكوت الثانية. وهي المنظر بعد ما انتهينا. بنحطها في الثلاجة لحتى تبرد كتير منيح. أنا متأكدة إذا عملتوها رح تخلص كلها على وقعة واحدة، وألف صحة وهنا.